الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على سلامتكم. والله عليك. الحمد لله على سلامتكم. الله يسلمك. شلونك؟ يلا يلا تعال يلا بسرعة بسرعة السيارة يلا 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 يما يلا. تتوقعين شو اللي راح يصير بين عبير وريلها؟ ما فهمت سؤالك. يعني تلاقينا الحين اكيد عرف عبير شنو؟ انت نسيتي سمعة عبير؟ صدقين ما سألت نفسي هالسؤال، بس تهجين راح يطلقها؟ حبيبتي لازم يطلقها، هذه تلوث سمعته وسمعة هلا. قلعتها تستاهل، خليها تطلق. بس إذا ما طلقها؟ حبيبتي انا راح اوصل حق ريلها واوصل له سوالفها بطريقتي الخاصة. انتم متاكدين ان سيف مسحور؟ لا والله يا يمه مو متأكدين، مجرد احتمال. أهم شيء خالد إنك تقدر تجيب سيف هني علشان المشايخ يقرون عليه. حاضر، راح اجيبه. انت تعرف وين فيه؟ يعرف؟ زين واللي يسلمك حاول تجيبه بأسرع وقت. وهو مع منو عايش؟ ها؟ ساكن مع نسايبه. عيل خلينا نروح نجيبه انا وانت. لا ما يحتاج، انا يبلك، ما بيش تتعبين نفسك. واللي يسلمك خالد ما بي أحد يعرف أي شيء عن هالموضوع. لا تحاتين يا بنيتي، خالد مو ياهل. شوي شوي على الجناط لا تكسر الاغراض اللي فيه. إن شاء الله إن شاء الله. تو ما نور البيت. منور بوجودك. الحمد لله على سلامتكم. الله يسلمك. تدرين خالتي مو عارفين شو نسوي انا وشيء ما بالبيت بروحنا. تطمن يا وليدي، من اليوم ورايح تعرف ايش راح نسوي. استانس الحين عندك محمود ومحمود. يا ريت ردين من زمان عشان نكون مستانسين. الا ما قلت لي سيف صار على بيعة الشركة، ترى المشروع محتاج فلوس. الشركة راح تنباع ان شاء الله، عن قريب راح تنباع ان شاء الله. شلون يعني؟ يما ترى سيف ما قدر يبيع الشركة. وليش ما قدر يبيع الشركة؟ لا شيء ما مو قصده شيء، مو قصده. اسمح لي سيف، أنا لازم أقول لهم على السالفة عشان نقدر نتصرف. خير ان شاء الله. يما ترى أم سيف سحبت التوكيل اللي كانت معطيته حق سيف، وما قدر يبيع الشركة ولا يسحب الفلوس اللي باسم أمه. خالتي بس خالد قال لي راح يجيب التوكيل من عندها ان شاء الله. سحب؟ الله يستر يا سيف مسحور، بس اكيد السبب محمود. ما يخالف يا محمود، الايام بيننا. الو، هلا سيف. ايه بخير الله يسلمك. توكيل؟ ايه سيف بس الحكي ما ينفع بالتليفون. تبيني امرك؟ خلاص ولا يهمك. خلاص اوكي. يلا مع السلامة. الو، هلا يما شلونك؟ وشلون مرتك عبير؟ الحمد لله بخير، انت شلونك؟ سيف؟ الحمد لله سيف بخير، بس والله يا يما ما تدري شنو سوى. تعب امه وايد، يبي يبيع الشركة ويبي ياخذ الفلوس. تصدق احنا متوقعين انه هو مسحور. اعطيني كلمة. هلا يمه شلونك؟ لا يمه ما في داعي انت وعبير. لا ماكو شيء، ما احنا متأكدين للحين انه مسحور. لا يا يمه احنا نقدر نتصرف. خلاص على راحتك، مع السلامة. الله يهداك، بس ما كان في داعي تقول لنا شيء. والله بعد ما ادري هذا اللي صار. ما يخالف خالتي، لازم إبراهيم يدري هالموضوع ما يتسكت عنه. ها سيف، الظاهر خالد مو وياي. خالتي انا مكلمته قال جاي بالطريق. لا أخاف يما راح مكان ثاني وما هو جاي. ها تعال الباب.
خلينا نقوم بطل. لا يما لا، اقعد انت. محمود قوم بطل الباب. ان شاء الله يما. خالد حبيبي، هلا عمي، شلونك؟ الله يسلمك. والله هان عليك. ايش فيك؟ شوي ايش فيك؟ تفضل حياك الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. هلا خالد، شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يسلمك، شلونك؟ هلا بوليدي خالد. هلا يما. هلا اقعد استريح يا وليدي اقعد. هلا حياك الله. الله يحييك. شلونك خالد؟ الحمد لله بخير. خالتي كلها تسأل عنك وانهان عليك وتقول بدون خالد احنا مو مستانسين. عدل كلام سيف. انا خالتيتكم ذاك اليوم قالوا انكم تعبانين شويه ونايمين. اي يوم قلت لك ان امي كان راسها يعورها. اي عدل كلامها. اي خالتي ما تشوفين شر ان شاء الله. وانت محمود الله يهداك، من زمان ما اشوفك. وين بروح يعني؟ خو كل وقتي بالشركه. اي بس انا جيتك الشركه وسالت عنك، قالوا صار له مده مايه. الا ان شو اسمه محمود تعبان وقام ما يروح الشركه، تعب شوي وكان وايد ينام بالبيت. اي صح، هذا اللي صار. اقول خالد، ايش اخبار هذه اللي ببيت ابراهيم؟ ما فهمت عليك. العيوز اللي عندكم. ايه قصدك امك. اقول ايش راح تسوي معاها الحين؟ الحين اقول لك ايش راح تسوي معاها. ايش فيها شيماء؟ ليش تغيرت علي بهالسرعة؟ شيماء كلها تحبني وانا عندها في الدنيا كلها، والساعة اللي هدتني اياها والامور الثانية كلها تقول انها تحبني وتموت فيني. معقولة؟ معقولة زواجها من سيف وهو اللي غيرها علي؟ بس شيماء ما تحب سيف ولا تبي تكمل الزواج معاه. إيه، أنا خايف إن شيماء صارت تحب سيف بعد زواجها منه، وشافت إن حياتها مع سيف أحسن لها بوايد. بس أنا ما راح أسكت. ما اوصيك يا ابو وليد، لازم تجيب لي التوكيل باسرع وقت. تطمن، ما يصير خاطرك الا طيب. زين، واذا ما وافقت تجيب التوكيل ايش راح تسوي؟ انا اجيب لك التوكيل بمعرفتي يا ابو عبد الله، افا عليك بس. شوف خالد، قول حق خالتك اذا ما سويت لي التوكيل راح تشوف شيء عمره ما شافته. حاضر. اقول سيف، ايش حقه ما تي معاي وتكلمها بنفسك؟ لا انا ما اروح عندها، انت تصرف معرفتك. بس انا شايف انك تي وتقعد معاها وتقول لها اللي بنفسك. ها خالتي، اروح ولا لا؟ خلاص يا وليدي، لازم تروح تشوف امك، وبعدين هذا شيء خاص بينك وبينها. عيل خلاص سيف، انا شايفه انك انت تروح لها وتشوفها. اي صح، لازم تروح حق امك. يا اخي ما يصير، ما تخاف الله انت. امك تزعلها عشان توكيل؟ خلاص انا راح اجي عندكم بالبيت. ايش تبي بعد؟ ها مستانسين؟ والله يا خالتي انا ضايق خلقي بهالبيت، من يوم ابوي سافر خالد كله هاد البيت وطالع. أنا الحين بعرف ليش أبوكم سافر وهدكم بروحكم. خالتي ابوي الله يطولنا بعمره سافر عشان شغله وعشان شيء ثاني. يا ولدي أدري إنه مسافر علشان شغله، بس ما يصير يهدكم وعبير مسافرة. تبون الصج؟ ما توقعت ان ابو خالد قلبه جاسي كذي. معقوله يهد عياله ويسافر؟ اصلا ابوي وصى خالد علي وقال لا تهد البيت وتطلع وتخلي اخوك داخل. ارتاح يمه، إن شاء الله عبير وإبراهيم باكر واصلين. صج؟ اي صج. بس عبير ما دقت علي وقالت لي. ايه تبي تسويها لكم مفاجأة. اي لقين حق خالد عشان تيجي وتشوف البيت ايش صاير فيه. الحين بتصل فيه اشوف وينه. الو خالد، انت وينك؟ ما يصير كذي، هذا عادل من الصبح لي بالليل.
صدق؟ زين احنا ناطرينكم. اوكي مع السلامة. يقول بيجيب سيف معاه. صدق؟ عاد انا حدي مشتاق لهم. يما خير يما. ترى سيف وايد مستانس اللي جايتكم من السفر. صدق؟ يا حليلك يا سيف. صدقين خالتي احس انه روحي ردت. واحنا بعد يما فرحانين بشوفتك. تسلمين يا خالتي، ان شاء الله يا رب نكون دائما مستانسين. تصدق سيوفي الوالده واحنا هناك كل شوي يلا محمود خر الديره، يما ايش فيك؟ تقول مشتاقه حق ولدي سيف. تسلمين خالتي، تسلمين، الله يخليك لي يا رب، يخليك لي. يما تسلم يا حبيبي تسلم. يما ترى كذي انا غار. ولا بدينا تموت من الغيرة علي. خلنا من الغيره الحين، واحنا هناك اقول حق الوالده يما نامي ارتاحي ورانا مشروع ضخم، تقول انا ما همني المشروع، كل همي ارجع واشوف ولدي سيف. الله يخليك لي يا خالتي يا رب. زين ايش رايكم نروح الشاليه ونستانس هناك؟ انا شايفه انه ما له داعي ان احنا نروح الشاليه، خلينا نستانس هني احسن. بس انا من رايي شيماء نروح الشاليه نستانس عشان نونس خالتي توها جايه من السفر ونكون مستانسين. يلا يما قوموا خل نروح. يلا قوموا خلينا نبدل ملابسنا ونروح الشاليه ونستانس هناك. يا ما قلت لي انت ايش رايك في اللبس؟ اللبس والله احس انه عندك ذوق يعني. لبسك هذا. يلا قوم خلينا نستانس. يلا قوم يلا. يلا يما. منو هذا اللي سوى عمل حق سيف؟ أنا مالي أعداء علشان يسحرون سيف وينتقمون منه، وهو بعد ما له أعداء. أنا وايد استعيت لما قلت إن سيف مسحور. يا ربي شو أسوي؟ شو أسوي؟ على فكرة يا يوسف، ترى أنا وايد زعلان منك أنت والشباب. عفا؟ ليش عاد؟ يا أخي قطعتوا عني، لا حد يتصل علي تليفون، لا حد يطرش لي مسجات، لا حد يسأل عني، حي ميت صاير فيني، شو السالفة؟ ترى رفيجكم أنا. والله بهذه عاد يا مسعود غلطني فيها، صدق احنا قصرنا معاك شوي، بس تدري عاد انا لاهي بالمحل بلوهة الدنيا وانشغالها، وبعد كلك نظر وتقدر يا مسعود. عسى الله يعينك ويوفقك إن شاء الله يا رب. الله يخليك ويسلمك. وترى انت يا مسعود والله ماني عادك رفيج بس الا اخو دنيا، وانت تدري بهالشيء هذا عدل. كانت قلتها يا يوسف، الأخو ما ينسى أخوه، بس أنت كشت فيني. ولا يا مسعود، خو بعد لا يصير قلبك جاسي. قلبي مو جاسي عليك يا يوسف، بس أنت تدري على ايش كثر أعزك. وانا بعد اعزك. المهم انا ابيك في مهمه صعبه وما حد يقدر يخدمني غيرك يا مسعود. ابيك تراقب بنيه، تراقبها خطوه بخطوه، وين تروح وين تي. حاضر يا يوسف، بس ما قلت لي منو هذه البنت؟ انا اقول لك. الحمد لله على السلامة يا وليدي. الله يسلمك يمه. عسى استانستوا. اي خالتي استانسنا وايد بالسفرة. عبورة ما شاء الله عليك حليانة. حياتي حصة مشكورة، عيونك الحلوة. تسلمين. ها عبورة، سويتي بالسفرة هناك؟ ابراهيم ما قصر وياي، كل مكان وداني. والله اشتقنا لكم. واحنا بعد خالتي. حصة إذا معي تمر كلمة الخدامة تنزل بس جناط من السيارة. إن شاء الله. الا قولوا لي صار على سيف. ما شاء الله عليك يا شيماء، والله وصرتي مذيعة مشهورة وللجمهور بعد. الحمد لله، تدري بعد توفيق من الله. عسى الله يوفقك ويبارك فيك إن شاء الله. تسلم يا أخ مسعود، ما قصرت. تبين الصدق يا شيماء، أنا يوم دشيت القناة وطلبت إني أشوفك ما توقعت إنك توافقين وتقعدين معاي، لأنك ما شاء الله عليك وصلتي فوق. أنت تدري مسعود، أنا متواضعة مع الناس اللي أحترمهم. تسلمين يا شيماء، هذا خبري فيك. على العموم أنا جايك وأبيك موضوع ضروري.
خير عسى ما شر مسعود، إذا تبي أي شيء أنا ما راح أقصر معك، من عيوني ثنتين. تسلمين يا شيماء، بس أنا مو جاي علشان الشيء هذا. أنا طلب من عندي يوسف إني أراقبك وأقول له شنو قاعد تسوين بالضبط. شنو؟ يوسف طلب منك تراقبني وأنت شنو قلت له؟ ضحكت عليه طبعا، وقلت له راح أراقبك وأجيب لك أخبارها أول بأول. ما يخالف يا يوسف، على كل مشكور مشكور يا مسعود، ما قصرت. ولو يا شيماء هذا أقل من الواجب. أنا كنت شاك بحالة سيف من زمان، لأن التصرفات اللي قاعد يسويها مو تصرفات واحد طبيعي. يا ولدي احنا مو متأكدين للحين إذا كان مسحور ولا لا. إن شاء الله متأكد، راح نتأكد عن طريق المشايخ. زين منو هذا اللي مسوي له سحر؟ ماكو غير الناس اللي ما يخافون من الله. انا اقول نوديه المستشفى واقعد واسوي له تحاليل وايد احسن. يا بنيتي انت سويتي له تحاليل من قبل ما طلع في شيء. والله ما ادري ايش اقول لك يا خالتي، انا اقول نرد ونسوي لها التحاليل هذه مره ثانيه. يبا انا اتوقع المرض اللي في سيف مو مرض عضوي، اكيد سحر مثل ما قالت حصه. حصه؟ وش منو قال لك؟ يا جماعة أنا للحين ما عرفت شيء، أنا كل اللي قلته مجرد احتمالات لا أكثر، وإن شاء الله ما يطلع فيه العافية. عيل يا إبراهيم، شوف لنا شيخ يقرأ عليه علشان نتأكد. إن شاء الله. أنا عارف الشيخ عثمان، وإحنا نتصل عليه. ألو، السلام عليكم. شلونك يا شيخ؟ دوم إن شاء الله. الأمر لله عز وجل. لا خير إن شاء الله، بس بغيت أشوفك. إن شاء الله. ورا صلاة العشاء إن شاء الله. توكل على الله. فما الله. خلاص. أنا إن شاء الله موعدي مع الشيخ عثمان ورا صلاة العشاء. تدري يا سيف المفروض احنا مفكرين ببيعة شركة من زمان وحاطين فلوسها بالمشروع. والله كلامك صح محمود، ما شاء الله عليك، كل شيء فاهم. انت وخير راسنا على الفاضي. اقول انا اساسا راح نبيعها ونفتك منها. هذا الحكي الصح. انتم مستانسين؟ مستانسين. الو، هلا اخوي. هلا والله. لا سامحنا على التاخير، بس شوي صار عندي ظرف. عطني مهله بس يوم ان شاء الله واحول لك الشركه. ليش اخوي هونت؟ لا اخوي لا ولا يهمك، بس يوم ان شاء الله نحول لك الشركه. لا ما راح اتاخر عليك ان شاء الله. يلا مع السلامه. وشون يعني الحين هون عن شرية الشركه؟ هذه العيوز اذا ما سويت التوكيل راح تصير موتتها على ديني. العنف ما راح يجيب شيء، انا اقول لك على طريقه احسن من كذي. قول عمي. هذه يبا لازم تتودد لها، تقول لها كم كلمه حلوه، ولما تاخذ منها التوكيل تخليها تولي. وشلون تبين احب هذه وانا اساسا اكرهها؟ قول لها كم كلمه حلوه، تودد لها، ولما تاخذ منها التوكيل وتخلص مصلحتك خلها تولي. فاهم ما شاء الله عليك، فاهم كل شيء. خلاص انا راح اسوي اللي قلت لي عليه واخذ منها التوكيل وخليها تولي. انا ايش عندي غيرك انت وخالتي شيماء؟ مستانسين؟ دامك مستانس يا سيف، احنا مستانسين. وراي. الو، هلا والله، هلا حبيبتي، هلا منصور. ايش فيك؟ رايلك تتزوج عليك؟ الله يهداش، ليش ما قلتي لي؟ اي وانتي صاجه، اي صدق كنت مسافره. ولا يهمك يا بعد عمري، ما يصير خاطرك الا طيب. انا ام محمود، ان ما سويت له سحر وخليته يشوف شماله يمين ويمينه شمال ما اكون ام محمود. افا عليك، انتي نامي وارتاحي وما يصير خاطرك الا طيب. يلا يا عمري مع السلامه. مسعود
شنو هذول؟ شوية فلوس مش حالك فيهم. لا يا بنت الحلال ما له داعي، انا الصراحه لو ادري انك تبي تعطيني الفلوس من اول شيء كان ما جيت القناه. انت تستاهل كل خير واي شيء تبي بس دق علي. مشكوره وجزاك الله خير، على العموم هالشيء هذا مو غريب عليك. كلك ذوق. الله يسلمك ما قصرت. الو ابراهيم، انا واحده معجبه فيك، ودي اكحل عيني بشوفتك. وش في هذا؟ سكب وجهي، دق عليه مره ثانيه. الو يبا ايش فيك؟ ايش دعوه؟ اقول لك انا معجبه فيك تسكر تليفون بوجهي؟ ما قلت لك شيء، قلت لك بس ابي اشوفك. لحظه اخوي لحظه. الو ايش في هذا؟ هم سكر الخط. اقول له انا معجبه فيه، يقول استغفر الله. هذا عاد سالفته، كله يقعد يضحك علينا. حنبيه هدي نفسك. لا يبا شكله يطنز. خلاص امين لا تسوي سالفه. انت المفروض ما تسكت له، لانه هو لا اتصل ولا شيء، ولا اصلا عبرنا. ها؟ والله معك حق. قوة شباب. هلا عادل. انت كله واحدنا تقص علينا؟ ايش فيك معصب؟ معصب من سبتك. شيل يدك شيلها. ما ننزل. نزلها، ايش قاعد اقول لك؟ نزلها. خلاص شباب. خلاص شباب. اي اخوي انت انطر يوم يومين الله يهداك. يعني ما شركه معروفه ولها اسم الله يهداك، يعني تدور شركه ثانيه ليش؟ خلاص انطرني بس كم يوم وانا راح اضبط لك الموضوع. اي ولا يهمك اخوي ولا يهمك. خلاص حاضر. مع السلامه مع السلامه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وألقي السحرة ساجدين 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 قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون رب موسى وهارون رب موسى وهارون. قال موسى ما جئتم به السحر وأن الله سيبطله أن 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 الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. يلا يا امين انا ماشي. تبي شيء؟ وين رايح؟ بروح البيت طولت انا. خليه يروح. مشكور يا حمد مشكور. يوم مدام ابوك مسافر واخوك يهيت بالشوارع شو تسوي تروح البيت؟ يعني عشان اهلي كلهم مسافرين تبيني كلها طالع وياكم كلها هايت؟ ما يصير. يبا شو تسوي بروحك بالبيت؟ تعال يبا اقعد معانا اليوم بنروح نسهر. انا واحد ما احب السهر. انا ذنك والله ما اعرف. اطلع من عينه. لا ما تطلع من عينه. اطلع من عينه. لا تطلع من اطلع عينه. من عينه. احرقك بآية الله عز وجل. اطلع من عينه. اخرج بآية اليسار. اطلع من عينه. احرقك بآية الله. احرقك بآية الله عز وجل. احرقك بآيات الله عز وجل. اطلع من عينه. اطلع من ريل اليسار ما تطلع من عينه. اطلع من عينه. الذين اطلع من عينه. اطلع من عينه. اطلع من عينه. الذين اطلع من عينه. اخرج من ريل اليسار. اخرج من ريل اليسار. الحمد لله طلع. الحمد لله على كل حال. محمد انا وين؟ انت بخير وسلامه والحمد لله على سلامتك. انا وين؟ الحمد لله على الحمد لله سلامتك. على انت سلامتك. يلا. قم. انت بخير وسلامه. اصب لك شاي ما ابي. محمود شاي؟ ما ابي. شيومه شاي؟ ما ابي. ما قلت لي سيف صار بينك وبين امك على التوكيل؟ خالتي للحين ما صار شيء. خالد ما سوالك شيء؟ خالد قال لي بكلمها وراح وما رد لي خبر. خالد قال لك روح بنفسك وكلمها.
صح كلامك محمود، بس الصراحة أنا ما ودي أشوفهم هذول وياهم يضيق الخلق ويجيبون اليهد. وش ناوي تسوي الحين؟ روح حق امك الحين وخلها تسوي لك التوكيل غصبا عليها. اي صح، لان السالفه طولت. ولا تعطيها وي. إن شاء الله شيء. أنا الحين بروح لها وأعرف شلون أتصرف معاها. ولا تعطيها ريج حلو، والله حاله الفلوس فلوسنا وما تبي تعطينا اياها. إن شاء الله خير. جزاك الله خير ولك الأجر إن شاء الله. الجميع إن شاء الله. آمر إبراهيم اليوم متصل فيني. ما يمر عليك عدو. يا شيخ أنا أعرف شخص فجأة تغيرت حالته، على أمه، على زوجته، وحتى على عياله. تبي صراحة يا شيخ الشخص هذا يصير نسيبي، وأنا ماني عارف أتصرف. شنو الموضوع جزاك الله خير؟ الموضوع ما فيه يا شيخ إن نسيبي كان ملتزم بدينه، ما يطوف ولا صلاة. فجأة تغير علينا كلنا، قام يطق زوجته وطلقها بعد. حتى أمه تغير عليها، وشتت عياله وهدم بيته بنفسه. وأنا ماني عارف صراحة، ماني عارف ايش أسوي. كمل يا إبراهيم. الشيخ حتى صلاة ما قام يصلي. كان خوش ريال معنا كلنا، مع زوجته وعياله وبيته، وكان بار بأمه وماسك البيت. بس حالته تغيرت فوق تحت. وشنو اسم نسيبك يا إبراهيم؟ اسمه سيف، وأنا ماني عارف شنو فيه يا شيخ. شوف يا إبراهيم، نسيبك سيف يا أنه مسحور أو ملبوس، والله أعلم. ايش تبي دخل عليك كذي لاحم؟ أنت شوف ولا كلمة ولا كلمة. بس شوفي، أنا مو كل يوم تعب نفسي رايح راد من باكر بالتوكيل، فاهم ولا لا؟ سيف واللي يسلمك هد شوي. ولا كلمة، لا تعجل ولا كلمة. الله يسامحك. أنا جاي أتفاهم وياه. اهدى يما اهدى شوي بس، خلينا نعرف نتفاهم. ما في تفاهم، باكر بالتوكيل يعني التوكيل. سيف انت مو تبي التوكيل؟ التوكيل اللقى كله بسبتش انت واخوك السلتوع. سيف عيب عليك تقول عن ابراهيم كذي، الريال ما سوالك الا كل خير. وانت قاعد تدافعين ابراهيم الظاهر عشان تبقون فلوسنا. عبير تدافع عن ريلها، وابراهيم عمره ما سوالك شيء مو زين. هذه خطة جديدة عشان تبقون حلالي، ها؟ تبي التقاسيم الحلالي انتم ابراهيم، صح ولا لا؟ سيف ايش عندك هنا عند الحريم؟ وليش قاعد تهاوش وياهم صوتك واصل لي برا؟ مو شغلك، انا جاي اتكلم امي عشان التوكيل. تبي هذا التوكيل؟ هالموضوع خلصنا منه وكل موضوع بنت خالتي. لا ما خلصنا منه، فاهم ولا لا؟ تعال قدامي. وخر. ابراهيم احنا غلطنا، خلينا سيف يروح هناك. ليش يما؟ شو المشكلة؟ انا خايفة يكون خالد ناطره هناك. خالد؟ واذا خالد هناك عادي؟ انا متأكدة وبكل تأكيد ان خالد اذا شاف سيف راح يضحك عليه ويوديه حق امه، وهناك يعالجونه ويهدون حالته، وبهالحالة احنا مو مستفادين شيء. لا يما ما اعتقد بيعالجون سيف ويتذكرون حالته عقب هالمدة. حتى ذا بيعالجونه، حدهم المستشفى. ما ادري، انا مو مرتاحة روحت هناك. محمود قوم روح بدل ملابسك وروح بيت ابراهيم وشوف شو اللي قاعد يصير هناك. يلا قوم. حاضر يما. الله يشافي يا سيف، الله يشافي. ماني قادرة اشوف الحالة. مسكي خدك على الشيخ عثمان، مسكي.
فيك مدرعم كذي؟ خالتي كلاب هذيلا يقولون عني مسحور. هدي ما فيك الا الخير. انا مسحور انا مسحور. صدقني يا شيخ هذول يكذبون عليك يقصون عليك ما فيك شيء. محمود روح ود الدار يما خليه يرتاح. يلا خالتي خلنا نقعد هنا شويه. لا يما روح الدار ارتاح احسن لك. ليش خلينا نستانس مع بعض؟ ما عليه حبيبي روح ارتاح احسن. يلا يما. انتم مو مستانسين؟ احنا مستانسين بوجودك. يلا يما قوم. يلا قوم ارتاح يما. يلا. ولا شو البلشة اللي ابتلشنا فيه؟ هذيل اكتشفوا السحر. شو اسوي الحين؟